لو الشركة لا قدر الله قفلت النهارده وباعت كل اصولها، السهم اللي في ايدك ده هيطلع حقه كام بالظبط؟ ده هتفهمه لما تعرف القيمة الدفترية. القيمة الدفترية هي ببساطة القيمة التفكيكية للسهم. يعني لو الشركة باعت كل اللي عندها، مباني، اراضي، مكن، بضاعة، وسددت كل ديونها للبنوك والموردين، الفلوس اللي بتتبقى بتتقسم على عدد الاسهم، والناتج ده بقى هو القيمة الدفترية للسهم. القيمة دي تعتبر شبكة الامان للمستثمر، لانها بتمثل القيمة الحقيقية الملموسة للاصول، بعيدا بقى عن دوشة السوق والمضاربات واللازم منه. المستثمر الشاطر بيحب يشتري لما يكون سعر السهم قريب من قيمته الدفترية. ده معناه انك بتشتري اصول حقيقية بسعر عادل، وساعتها المخاطرة بتكون اقل. اما بقى لو السعر السوقي اعلى بكتير من القيمة الدفترية، يبقى لازم يكون في سبب قوي جدا زي نمو ارباح استثنائي مثلا بيبرر الفرق ده. طيب خلينا ناخد مثال بسيط. انت دلوقتي بتشتري عربية مستعملة وهدفك انك تقطعها وتبيعها قطع غيار. لو مجموع ثمن الموتور والصاج والفتيس بيساوي 100,000 مثلا، يبقى هي دي القيمة الدفترية. لكن بقى لو صاحب العربية عايز فيها 300,000 لانها بالنسبة له غالية عليه وماركة، يبقى السعر السوقي هنا اعلى من السعر الدفتري بفرق كبير، وده ساعتها بيحتاج تبرير من صاحب العربية. اسمع الخلاصة من اخوك درويش. القيمة الدفترية هي نصيب السهم من صافي اصول الشركة لو اتصفى، وده معيار مهم علشان تعرف السعر الحالي عادل ولا اقل ولا اعلى من القيمة الحقيقية. وعشان تعرف اكتر اعمل فولو درويش تكسب وتعيش. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.